السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظم من قناه جيري لتعليم الكروشيه. ان شاء الله هنشتغل مع بعض النهارده، شكلها حلو جدا. هستخدم فيها خيط مكرميه سلسله. الخيط ده عريض، هشتغله بإبرة 4.5 ملم. ينفع تشتغلي ب5 وينفع تشتغلي ب5.5. هنبدأ على طريقة العمل، بس قبل ما نبتدي ياريت لو أول مرة بتشوفيني ياريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبيلي كومنت تقوليلي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هبدأ بعقدة بداية وهشتغل 24 سلسلة. اشتغلت 24 سلسلة. لو عايزة تكبري الشنطة أكبر من كده بتشتغلي عدد سلاسل أكبر، ولو عايزة تصغري الشنطة اشتغلي عدد سلاسل أقل. كده أنا اشتغلت 24 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع، وفي ظهر الشغل هشتغل غرز حشو في النص دايرة اللي ورا دي كده، هدخل فيها واشتغل حشو. اللي بعديها هكمل لحد اخر السطر وهيبقى معايا 24 غرزة حشو. اشتغلت 24 غرزة حشو. هرتفع سلسلة عشان اطلع للسطر التاني وهلف الشغل، وتحت الحلقتين هشتغل غرزة حشو. هدخل تحت الحلقتين بالشكل ده واشتغل حشو تحت الحلقتين الغرزة اللي بعديها، وهكمل كده لحد اخر السطر. هخلص 24 غرزة وارتفع سلسلة والف الشغل زي ما اشتغلت في بداية السطر، واشتغل تحت الحلقتين بغرز حشو لحد ما اخلص برضو 24 غرزة. ارتفعت 14 سطر، العرض بتاعهم 19 سنتي والطول 10 سنتي. هبدأ كده اشتغل حواليها غرز حشو. اخر غرزة اشتغلتها دي هشتغل جنبيها غرزة كمان، هنا في نفس المكان هشتغل غرزة كمان، وكل سطر من السطور دي اشتغل فيه غرزة حشو. هاجي هنا في اول غرزة في السطر وهشتغل فيها 2 حشو تحت الحلقتين كده، وفي كل غرزة هشتغل غرزة واحدة لحد ما اوصل هنا واشتغل 2 حشو، وهكمل هنا سطور حشو عادي. وفي اول غرزة هشتغل 2 حشو، وهشتغل السطر ده كله برضو غرز حشو، ونيجي نكمل مع بعض كده. خلاص انا خلصت القاعدة معايا. اشتغلت هنا 2 حشو، دي كانت اول غرزة تزايد، وبعد كده اشتغلت هنا 2 حشو، وهنا كمان اشتغلت 2 حشو، وهنا، ومشيت السطر ده كله. وهنبتدي بقى نشتغل فوق القاعدة عشان نشتغل جسم الشنطة. انا اشتغلت هنا كنت شغالة 2 حشو اهو. اشتغلت في اول غرزة تحت الحلقتين غرزة حشو، بعد كده هشتغل في الغرزة التزايد اللي انا اشتغلتها دي، هشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو، وهبدأ احط علامة عشان كده بداية سطر في جسم الشنطة. هشتغل في كل حلقة بتقابلني في الحلقة الخلفية غرزة حشو.
كده انا اشتغلت السطر كله غرزة حشو في الحلقة الخلفية. وكده وصلت للغرزة اللي فيها العلامة، لان ده اول سطر اشتغلت فيه في الحلقة الخلفية. هشيل العلامة وهشتغل في الغرزة دي برضو في الحلقة الخلفية. انا هشتغل حلزوني مش هقفل السطر. دي كده اول غرزة في السطر اشتغلتها في الحلقة الخلفية. الغرزة التانية هشتغلها غرزة حشو عميقة. هدخل هنا بدل ما ادخل تحت الحلقتين، مش هدخل تحت الحلقتين، لا انا هدخل في تحت حرف الفي بالشكل ده كده. الغرزة اللي بعديها في الحلقة الخلفية هسيب الحلقة اللي انا اشتغلتها دي، هسيب الغرزة بتاعتها وهروح للغرزة اللي بعديها اخدها من تحت حرف الفي بالشكل ده كده، اشتغل فوقيها غرزة حشو عميق. اللي بعديها في الحلقة الخلفية هروح للغرزة اللي بعديها وادخل تحتها بالشكل ده كده واشتغل عليها غرزة حشو عميق. هشتغل كده لحد ما اخلص الدور كله غرزة في الحلقة الخلفية وغرزة حشو عميق. اشتغلت السطر كله غرزة حشو عميقة وغرزة في الحلقة الخلفية لحد ما وصلت هنا للعلامة. هشيل العلامة بتاعتي دي وهشتغل مكانها في الحلقة. انا اشتغلت الغرزة اللي فاتت كانت في الحلقة الخلفية، دي هدخل تحت الغرزة كده هشتغل غرزة حشو عميق بالشكل ده، واحط العلامة تحت الحلقتين كده. وغرزة الحشو العميقة دي هشتغل في الحلقة الخلفية. وغرزة الحشو اللي انا اشتغلتها في الحلقة الخلفية بدخل تاني تحت حرف الفي ده واشتغل غرزة حشو عميق. وغرزة الحشو العميقة دي هشتغلها في الحلقة الخلفية، وهكذا هشتغل عكس الغرزة. انا اشتغلت دي في الحلقة الخلفية السطر اللي فات، السطر ده هاخدها غرزة حشو عميق. غرزة الحشو العميقة دي هدخل في الحلقة الخلفية بتاعتها واشتغل غرزة حشو. هكمل كده السطر كله غرزة في الحلقة الخلفية وغرزة حشو عميقة لحد ما اخلص السطر كله. وهشتغل كده حلزوني، هتلاقي لما بتيجي هنا هتلاقي اخر غرزة دي اشتغلتيها حشو عميقة، وغرزة الحشو العميقة هتشتغل هنا في الحلقة الخلفية، وهكذا لحد ما ارتفع بجسم الشنطة. هرتفع عدد سطور وارجع نكمل مع بعض. ارتفعت 23 سطر غرزة حشو في الحلقة الخلفية وغرزة حشو عميق. اشتغلت 16 سنتي. بعد كده خلاص دي كانت اخر غرزة في السطر. بعد كده هشيل العلامة دي وهشتغل غرز حشو تحت الحلقتين. هحط العلامة تاني عشان اول غرزة في السطر. هكمل في كل غرزة بتقابلني غرزة حشو تحت الحلقتين. اشتغلت السطر كله غرزة حشو تحت الحلقتين. هكمل كده هشيل العلامة واشتغل تحت الحلقتين برضو غرزة حشو واحط العلامة تاني.
هرتفع كده عدد سطور غرزة حشو تحت الحلقتين ونرجع نكمل مع بعض. كده انا اشتغلت 3 سطور حشو تحت الحلقتين. السطر اللي جاي ده كله هشتغل وغرزة منزلقة، بس ما تشديش ايدك قوي في الغرزة. هشتغل شرشوبة للشنطة. ده خيط حرير سلسلة، ده خيط رفيع جدا بس هو نفس اللون، فهشتغل منه الشرشوبة بالشكل ده كده. ممكن تشتغليها بنفس الطريقة من الخيط السلسلة بس يكون عدد اللفات اقل. هجيب اي حاجة الف عليها. انا عندي العلبة البلاستيك دي مناسبة، ممكن تلفيها على كرتونة عادي.
وبكده حبايبي اكون خلصت الشنطه. اخدت معايا 500 جرام خيط مكرميه سلسله، يعني نص كيلو. اخدت معايا بكرتين بالظبط. وان شاء الله الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناه وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت وقولي لي رايك ايه في الشنطه، وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.